عليكم يا بنات. جولتي النهارده في الوكاله من ناحيه الاسعاف، بالتحديد في الممر اللي هو عند المستشفى بتاعه الولاده، عند كريم وطه. دول انا صورت عندهم قبل كده في الشتوي، بصراحه حاجتهم حلوه جدا. من الناس اللي موديلاتها مميزه، حاجتهم نظيفه جدا. الاسعار ب 55 جنيه. اي حاجه هنشوفه مع بعض ب 55 جنيه. في حاجات طويله، وفي كارديجان انا لقيت عنده اتنين كده حلوين جدا، هتشوفوهم معايا. والبلوزات عنده حلوة قوي. وكمان بصوا فيه ده يا بنات كان زي الجاكيت كده، يعني الجاكيت اللي هو الخفيف، فكان حلو جدا. دايما بصراحة لما بعدي مثلا بالصدفة، لو انا مش هصور رايحة خلاص انا خلصت تصوير ومش هينفع اصور عنده ولا حاجه، ببص عنده بصراحه بيبقى عنده حاجات حلوه جدا، فبندم ان انا ما صورتش عنده. بصوا بنات، الكارديجان ده كان عاجبني جدا جدا جدا. ده انا كنت هاخده بصراحه، بس اللي هو آه معرفتش الوقت، ما اسعفنيش ان انا اقعد ابص فيه والكلام ده كله. انا يا دوبك خلصت الفيديو ومشيت على طول. زي ما انتم شايفين الحاجات عنده حلوه، مقاساتها كويسه. في حاجات عنده الاكس لارج. هسيب لكم رقم تليفونه في اول تعليق مثبت. هو اسمه كريم، واخوه او صاحبه يعني موجود معاه اسمه طه. هسيب لكم رقم الاتنين في اول تعليق مثبت، علشان ده لو ما ردش يبقى فيه رقم بديل ليه، تقدروا ان هو يرد عليكم. بصوا يا بنات، ده كان كارديجان برضو كان حلو جدا. كان اللي هو المفتوح ده بيبقى فيه زي القماش، مش عارفه اسمه ايه بصراحه، مكرميه او حاجه زي كده، معرفش انا في الحاجات دي. بصوا بنات، برضو البلوزه السوداء دي شكلها لطيف، والاسود في اللون المطار ده برضو حلو قوي. دي ممكن نلبس عليها شرب لونه احمر نبيتي، اللي هي المطار في الاسود دي شكلها حلو جدا. بصوا بنات، ده المنظر اللي قدامه على طول. هو كريم بصراحه، عشان انا اتعاملت مع كريم كذا مره. هو محترم جدا جدا جدا، يعني من الناس المحترمه اللي انا صورت عندها بصراحه. بصوا بنات، دي فيرو موضه. زي ما انتم شايفين البراندات الموجوده عنده بقى ماكس وفيرو موضه وزارا. كل الماركات اللي احنا بنشوفها في الوكاله هتلاقيها عنده، موجوده عنده. وكريم بينزل حاجات في الشتاء حلو جدا، حاجته في الشتوي حلوة مميزة. الفترة دي بنات انا ملاحظة ان الوكالة فيها شميزات سودا كتيرة جدا جدا جدا. الاسود منتشر بطريقة فظيعة جدا، انا ما كنتش بلاقي اسود بالكمية دي. بصوا يا بنات، ده زي شال كده خفيف عليه رسمة الطاووس من الظهر، كان شكلها حلو جدا. في وسط الحاجات دي بصراحة حاجات لا يعني ممكن اجيبها من مكان تاني ب35 ب25، بسعر اقل بصراحة. مش كل الحاجة هتستاهل ال55. في يعني هقول لكم على حاجة، انا في فيديو مصوراه عند خوخة، هنزله لكم قريب. الحاجة دي ب100 جنيه. انا عايزة اقول لكم كل قطعة تستاهل ال100 جنيه، كل قطعة موجودة في الستاند تستاهل ال100 جنيه بصراحة. هو كريم عنده حاجات كتيرة جدا، يعني عنده تقريبا عنده اطفالي وعنده حريمي وعنده اسعار متنوعة كتيرة قوي. بس انا قلت اصور لكم الحاجات دي. على فكره البلوزه دي انا شفتها كذا مره في الوكاله، دي شفتها كتير جدا جدا في الوكاله اللي هي فيها الفراشه دي، شفتها كتير قوي. ده زي بليزر كده بس خفيف جدا. بصوا دي حاجه تنفع سواريه اللي عدت دي. بصوا انا بحاول اشوف يا بنات الحاجات اللي الوانها فيها الوان مميزه كده اوريها لكم، مش اللي هي مثلا احس ان شكلها مش لون عادي كده، لا بشوف الحاجه اللي شكلها مميز واوريكم شكلها ايه. عشان الاستندات عنده كتيرة جدا، فكنت عايزة انجز اوريكم الحاجات اللي موجودة عنده كلها، لان في كذا حد طلب مني قال لي حاولي تورينا الموديلات كلها والاسعار كلها في فيديو واحد. فانا بحاول اعمل كده، ان انا لو استند بقيت اصور مثلا، اصور عند حد فيديو بوريكم الموديلات اللي موجودة عنده كلها، علشان برضو تبقوا نازلين عارفين الاسعار كلها.
انا كنت هنا يا بنات بسأله على اسم المستشفى، قال لي مستشفى، هو للاسف انا بتلخبط ما بين السيد جلال ومش عارفه في ليها اسم تاني، في اسم تاني بتلخبط ما بينهم. الجلاء، اه السيد جلال والجلاء دي للجلاء للولاده. المكان ده الجلاء. بص يا بنات، انا دي بصراحه انا دي جايباها ب5 جنيه. والله العظيم البلوزه دي اقسم بالله انا جايباها ب5 جنيه، وهتلاقوا فيديو مشترياتي تحت، انا سايباه والله العظيم انا جايباها ب5 جنيه. بس كانت في التصفيه بقى، كان خلاص في اخر، بص يا بنات، في اخر الصيف خالص الحاجات هتلاقوها اسعارها حلوه جدا جدا جدا. بس يوم الحد انا لما نزلت الاسبوع ده اتضايقت جدا، الدنيا زحمه قوي، خلاص الناس بقت تنزل، الوكاله بقت زحمه يوم الحد جدا. الحاجات عشان انا بصراحه بقيت اروح الجمعه والسبت، فانا شايفه قدامي على طول حاجات حلوه قوي. فيوم الحد بصراحه ما لقيتش حاجات حلوه كتير يعني، يعني حاجات بسيطه جدا اللي لقيتها عند الناس شكلها كان حلو. بص انا بسأله هنا ده تبعه برضو، بس جميلة جدا البلوزة دي، بس دي تقريبا كان مقاسها ميديم. لو عندك مناسبة اي حاجة، بصي انت لو نفسك مثلا عندك التخرج من المشروع بتاعك وعايزة لون معين تلبسيه مثلا، هتلاقي اللون هناك، اي حاجة انت عايزاها هناك، كل حاجة موجودة في الوكالة. بس انت دوري ولفي كويس جدا وخليكي صبورة، عشان في ناس بتقول احنا بنروح مش بنلاقي حاجات حلوة ورحنا على الفاضي والكلام ده كله. ما هو حضرتك بتركبي تروحي تدوري على الستاند قدامك بس وتمشي؟ لا طبعا. يعني الوكالة انا بروح اقعد هناك 3 4 ساعات، او ممكن توصل ل5 ساعات كمان عشان اصور، وعلشان خاطر لو انا عايزة مكان مختلف او اي حاجة حلوة بقعد ادور. بس برضو المطرف الزهري ده الازرق ده كان حلو جدا. حاجات الالوان بقى الصيفي دي. بصوا ده كام ستاند كريم عنده، ما شاء الله ما شاء الله، يجي مثلا 5 6 7 ستاندات كتير جدا. والممر ده اصلا، الممر ده حلو قوي. البلوزه دي شفتها برضو حلوه قبل كده. بصوا يا بنات، الليبل ده سيبكم منه خالص، الليبل ده مش اصلي، يعني الليبل اللي الورق اللي عليها دي مش اصلي، اللي هي متعلقه تحت دي. فما تهتموش ان انتوا تجيبوا القطعه عشان عليها ليبل، اهتموا ان القطعه يبقى شكلها حلو اصلا، يعني هي حلوه جدا، اهتموا بحاجه زي كده. وسيبك من ان مثلا لو انت ده عامه، لو انت رحتي اشتريتي حاجه مش شرط عشان تبقى ماركه لازم اجيبها، لا طبعا. يعني انا ممكن اروح الوكاله ممكن الاقي بلوزه انا معرفش ماركتها، مش مكتوب عليها، مقطوعه، بتبقى ممكن تبقى مصري، بس لو ما الاقي الخامه بتاعتها حلوه جدا شكلها حلو جدا بجيبها لان شكلها حلو. فبلاش وبلاش مثلا تدوري في الوكاله على اي حاجه عليها العلامه بتاعتها، يعني مثلا مكتوب من تحت في البلوزة، او مثلا كلمة شانيل، زارا، اي حاجة مكتوبة في البادج كده من الوش، بلاش بلاش تجيبيها، انا بصراحة مش بفضلها. لان الحاجات دي اساسا اسعارها غالية بمراحل بمراحل، فالناس هتفتكر ان انت لابسة حاجة كوبي، وهي اصلا الاوريجينال، يعني هي الاصلي، فالناس هتفتكر ان انت لابسة حاجة كوبي. بص البلوزة الزهري دي كانت حلوة جدا، يعني دي لو على بنطلون اسود كده هتبقى في مناسبة حلوة قوي معاكي. حلوة الزيتي دي برضو، اللون الزيتي ده لطيف جدا. دي انا جبتها يا بنات، البلوزة دي انا جبتها، حلوة جدا انا جبتها. هبقى اوريها لكم في فيديو مشتريات، بس انا في حاجات كام حاجة كده عايزة اجيبها بصراحة، هنزل اجيبها واعمل لكم بقى فيديو. بصوا دي من ماكس، هعمل لكم فيديو بقى بكل حاجة، كانت عجباني جدا.
خلاص يا بنات، دي جولة كده النهارده في الوكالة من ناحية الإسعاف. هسيب لكم رقم كريم وطه في أول تعليق مثبت. أشوفكم على خير في فيديو جديد. شكرا لكم جدا، مع السلامة.